أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة يا الله بالجد والعظيم يا الله يلا نعم أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله
أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك اللهم صل على محمد اللهم بارك وعلى آل إبراهيم إنك مجيد اللهم صل وعلى آل إبراهيم. حي